जोर पर है अताए शराफत, बड़ी जोर पर है अताए शराफत। बनाओ मैं आँखों का सुरमा फरीदी, बनाओ मैं मुझे खाके पाए शराफत, मिलेगा मुझे खाके पाए शराफत। ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. قال صدق الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما يا رسول الله يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والحمد خدا وبعد نبي أرضي الله الله مدد شاه سقلنيا پیر مرشد يا الله مدد يا شاه شرافت شاه بشیر شاه محمد شیریا شاه احمد علی شاه الغازی شاه جمال الله مدد شاه قطب الدين محمد زبير شاه محمد نقشبند معصوم يا شيخ أحمد شاه سيدي سبند شاه مدد يا شاه كمال شاه فضيل شاه فجار شمس الدين يا شاه بدا رحمن شاه ابو فضل شاه رحمة شاه شمس الدين وقبل شاه يا شاه بحار الدين يا سيد عبد الوهاب وشرف الدين جواب رحمة عبد الرزاق قطب عالم عبد القادر قوس العظم موسى وعبد الله يحيى شاه محمد شاه
زعبد موسى عبد الله موسى عبد الله شاه حسن يا شاه حسن شاه حسين مولى علي الله مدده أي عبد خدا أي نور إله أي رحمة عالم صل على حق لا إله إلا الله محمد رسول الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الملك القدوس سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والجلال والجمال والكمال والآلاء والنعماء والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح اللهم أجرنا من النار يا مجير يا حافظ يا ناصر يا مالك يا خالق يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن يا شاهد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين
जो महबूबी है सब बारगाह में तमाम शहर बरेली में जो अलिया अपने कब्रों में आराम फरमा हैं और हर बड़े खलाए को परिजाम फरमा रहे हैं सब बारगाह में फरमा अल्लाह आज हम सब लोग तेरे महबूब बंदे के उसमें हाजिर हुए हमारी हाजिर को कबूल फरमा अल्लाह उनके पैगाम से हमें मुस्तफी फरमा अल्लाह जो घर से बहुत सारी तमन्ना है से तुम्हारे ले जा रहे सबकी तमाम मामला को दुआओं को कबूल फरमा अल्लाह तुम्हें औलाद में तुम्हें सारे औलाद की फरमा अल्लाह अल्लाह जिनकी औलादें हैं उन्हें नेक साले बना अल्लाह हमें पंजोत्तर माफी बना अल्लाह हमें हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को पालन करने की तौफीक अता फरमा अल्लाह हमें पहले सुन्नत कोई जमात पर कायम करके इसका पालन अता फरमा अल्लाह अपनी आगे से नवाज तस्वीर से ही बात हासिल हो अल्लाह हमारे शहरों में मोहल्लों में घरों में हम नुमान कायम कर अल्लाह हमारे मुल्क में हम नुमान कायम कर अल्लाह यहाँ के वाकिलों को आपस में मिलकर रहने की तौफीक अता फरमा वसल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जो ऐसी सैयदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं वैसे ला इलाहा इल्लल्लाह होने से रास्ता नहीं, उधर से रास्ता नहीं।